هذايا. En fait j'ai reçu comme cadeau الباليت هذه من عند ريفولوشن اللي هي سوفيكس اكسترا سبايس، والروج à lèvres من عند art déco full matte. En fait c'est des cadeaux pour moi مش de la part de la marque، وحبيت نحلهم معاكم ونعمل المكياج هذايا. دونك قولوا لي رايكم في الباليت وكان عجبكم المكياج. Alors je vais commencer par hydrater la peau. donc وني باش نستعمل la crème hydratante de chez Aven اسمها Hydrance Riche. c'est une crème hydratante pour peau sensible et sèche. En fait انا عندي une peau mixte معناها a tendance انها تزيد ساعات في الزون تي، مي كيف ما نشربش برشا ماء malgré si وكل ما نشربش برشا ماء، ودوكو تعمل لي دي زون شايحين. والكريم هذيا مشيت معايا على الاخر. كي نعمل فون دو تان ما يقعدوليش البلايص هكايا معناها يشيحوا ولا كيفاه. دونك عجبتني برشا. ومعاها باش نستعمل l'écran solaire هذايا. c'est un écran SPF 50 وكيف كيف pour peau sensible. donc باش نستعمل منه. هذايا un must have pour l'été معناها لازم كون vous protégez votre peau من الشمس وكل. تعرفوا شمسنا في بلادنا قوية، دونك لازمكم تستعملوا حاجة سولير. اوكي توا دونك شتعديو المكياج. انا باش نعمل مكياج بور تو لي جور. بون ما نعرفش اسكو فما عباد ينجموا يمشيو يقراو والا يخدموا بيه، مي انا هذايا نجم جو لوتيليز بور تو لي جور. باش نستعمل التوتال كوفر هذايا نتاع داليا كوزميتيك. ان فيت سي ان فون دو تان هو بور بو سيش سنسيبل. Mais bon, je préfère les fonds de teint اللي هما يعطيو un effet glowy que les fonds de teint اللي يعطيوني effet 100% mat ونحسهم معناها يشيحولي البو نتاعي. هذايا en fait فيه الويل d'argan دونك يخلي البو هيدراتي. وحتى ساعات كان عندكم دي امبيرفيكسيون جونغ ما عرفش انا دي روجور ولا هكايا دي زون شايحين او كور دو لا جورني تحسوا تقوش عليه ان سوا عملهولكم هكايا كما الفون دو تان. باش نجم ساعات نستعمل ساعات ما نستعملش. اليوم راني باش نحط انتي سيرن نتاع كاتريس جوست شويه تحت عيني. كيما تراو البو تاعي هكايا تشوفوها très glowy donc لازم quand même je fixe le tout avec une poudre. وعندي la peau all matte تاع كاتريس هذايا. و je vais poudrer surtout تحت عيني وفي الزون. Déjà on va découvrir la palette ensemble. ما حبيتش نحلها الا ما نحلوها مع بعضنا نشوفوها. alors je vais utiliser في حوايجبي une palette que j'ai acheté من عند فاتال فيها لي نيونس نتاع لي سورسيل تنجموا تستعملوهم. en même temps فما السير اللي تنجموا تفيكسيو بيه لحوايجكم. je vais utiliser les deux teintes moyennes. هما فما 4. انا خلطت les deux teintes moyennes باش نستعملهم في حاجبي. en fait je préfère pas les teintes الغامقين ما يعطيوش un effet naturel. و concernant الحوايج بون جينيرال نحب ديما دي بودر سينون نحس جيل والكريون سا يطوف معناها الشعره وتخليها تيح وتزلق. دونك جو بريفير هكا. الوغ توا بعد ما قديت زوز حوايج باش نتعدى نعمل شويه سيغ فيهم جوست معناها سافيكس هكا. كيما قلت لكم لي ماتيير هذوما دو بريفيرونس ما تعملوهمش ديما نحسهم يطيحوا الشعره. دونك اوكازيونيلمون انا جوست حبيت نوريولكم باش تشوفوا ليفي بعد ما تمشطوهم بها. طب باش تعديو نحلو الباليت نتاعنا اللي انا بيتي جي دو لا ديكوفرير ونقدو بها مكياج pour tous les jours. J'espère que là je m'en vais de maquillage pour tous les jours خاطر
اسكي باري فيها برشا دي كولور فلاشي وكل. دونك هذه هي الباليت اللي قلت لكم عليها. مازلت ما نعرفش شنو معناها كيفاش لي تونت نتاعها لي فار نتاعها اون ديريكت، اما اللي نعرف اللي فيها برشا الوان فلاشي. دونك هاني جو في لا ديكوفرير معاكم. جمت شو نحملها. هوب. C'est la Sofix Extra Spice. هذه راني قعدت 2 سمان ما حليتهاش باش انا نحلها معاكم. دونك اعذروني. تادا. دونك هذوما هما الالوان يفطروا. جادور. وفما دي كولور اللي تنجمو نستعملوهم كل يوم كيما الكوكي دو دريم، فما رانينغ ليت، وفما هود اللي هما كي هذا يلي ان بو فور معناها. دونك توا لازمني نخمم انا شنو باش نستعمل. دونك على الكرو دو لوي باش نستعمل هذايا الكوكي دو. en fait نحسهم pigmentés بالكدا. ils sont un peu poudreux اما la couleur elle est très pigmentée. alors je vais utiliser le pinceau هذايا من عند ELF وباش نستعمل l'ombre running late هذايا اورانجي اما الفاتح ماهوش الغامق. نعمل تحت الفار اللي عملته قبيله pour chauffer la couleur. باش نرجع للبنسو تاع قبيله ونعاود جيستون بلوتو. انا نهز هكا على برا خاطر سالونج لو ريغار. باهي توا باش ناخذ بانسو صغيرون هذايا. alors je vais mélanger les deux couleurs اللي استعملتهم وباش نعملهم تحت العين. باش نكمل باغ بودري لو ماكياج مره اخرى. جوست كاين فما اكسي هبط تحت عيني الكل. دونك نعمل جوست هكايا مره اخرى. باش نعمل البرونزور. دونك عندي هذايا تيراكوتا من عند غيرلان والبانسو نتاعو. بون عندي بانسو سبيسيال برونزور اما على غالب نحب هذايا. دونك توا نخدمو. دونك شويه هكا في جبيني. Je suis pas fan du contouring, donc juste une touche de bronzer au cas où. نسيب لي بانسو اللي عندي كل نستعمل كان 4 ولا 3 في حياتي. وينو البلاش. دونك عندي هذايا نتاع ليوكس. باش نعمل جوست شويه خاطر فريمون il est très pigmenté. وباش نعمل الماسكارا كيما تشوفوا عندي دي سيل ريد اي لون. دونك لازم باش نستعمل الركوب سيل
باش نستعمل الماسكارا هذايا من عند اسانس فوليوم ستايليست، ياسر عجبتني. اخر حاجه باش نعملها اللي هي الروج على وعندي هذايا كيف جاني ان كادو مع الباليت اللي هو لار ديكو 34. دونك باش نحل كنت ناوية نحل باليت ونعمل معكم ان everyday makeup mais je pense pas que هذا نتاع ماكياج pour tous les jours. donc juste c'est un tuto maquillage اللي ظهر لي باش نعملو اليوم. قولوا لي نتوما لافي نتاعكم concernant الماكياج ونقول لكم à la prochaine.